قناة Guide Visa. أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو الجديد. احنا اليوم السبت 11/5/2024. في هذا الفيديو غادي نشوفو جديد مواعيد BLS تطوان وفين واصلين المواعيد. عندنا هاد واصلين شهر ماي le 17 ماي، فاتحين 13 14 15 16 17، ديرو هاد 17. ها هو التوقيت مازال. في الحقيقة ما غاديش نكمل، غير كنشوف فين واصلين، غير التوقيت نشوفو هاد 16 ما فيهاش، 17 في هاد التوقيت مازال لحد الآن فاتحين المواعيد ديال تطوان، consulat تطوان. هاهما كما كتشوفو. الشوم اليوم طولوا في الحلان ولا هادو الغاءات ما عرفتش. المهم انا l'essentiel ديالي انا باش نخبر المتابعين ديالي والمتابعين بصفة عامة فين واصلين les rendez-vous ديال BLS تطوان. هادو طبعا المواعيد ديال فيزا شنغن touriste سياحة. غاديش نكمل دوك les étapes الاخرين باش ما déranger شي واحد باغي يشد الموعد. المواعيد كانوا عادلين عليهم، ديما كيتحلوا مع 10 الصباح، مع كيصادفوا المواعيد ديال BLS الرباط. هادو تطوان شتو مازالين. واحد الملاحظة، كيتشدو ساهلين المواعيد ديال تطوان، ربما كيكونش الضغط عليهم بزاف. حتى تاع الرباط وكازا تا هما راه كيتشدو، غير هما شوية كيكون ال site كيبقى يدور شي شوية، ولكن الا بقيتي كتسنى راه ما ت actualiser ما والو، راه يمكن لك تشد الموعد ديالك. شوية كيكون فيها شوية الصعوبة، ولكن كيتشدو يمكن لك تشد الموعد ديالك. للإشارة الإخوان، هاد les rendez-vous مازالين متاحين إلى حدود الساعة 4:46 ديال العشية. دمتم بخير وإلى اللقاء في فيديو آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.